350 الف دينار فقط. تعال شوف شنو اعطيك من سيارة. يعني والله العظيم متت، يعني نازل من كيه صاعد بكيه، ايش وقت اشتري سيارة واخلص ما ادري والله. ما شكو يصير. شكو شكو هم. يا اخي صاعد من كيه رايح بتاكسي، يا اخي اريد سيارة. بس اعطيني صبر. تريد سيارة 2025 شبابية وتصير مال طلعه وتصير مال تاكسي وتصير مال رزق وتصير مال كشخه. الله عليك. يمه وصلت. الله، هاي السيارة حلمي. حلمك راح اسويه حقيقة. قل لي شلون اخلصك من الكيات ومن التاكسيات، ولا وسيارة باسمك 2025 وماكينه وجير نيسان وب 350 الف فقط. هذا كله وين تلقاه؟ تلقاه يم شركة الاحسان للسيارات. يعني هسه هاي بس اخذ سويتش؟ والله هسه خليك تاخذ سويتشها وتمشي، بس مجرد تجيب لك كفيل موظف راتبه يستوفي الشروط اللي مخليتها شركة الاحسان وانتهت. بعد ناخذ سويتشها وتتعاقد وياهم وتطلع. بس اجي موظف. بس موظف. توكل بالله، خل اخذ لك سيارة.